مرحبا بكم مجددا في قناه فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفه مملحه اللي هي لاكيش او زيبينار او بولي. اذا اليكم المقادير التاليه. واش يلزمنا باش نديرو هاد لاكيش؟ هنايا عندكم السلق. دونك هنايا درت 2 ربطات تاع سلق، خليتهم شويه في الزيت وزدت لهم شويه تاع الثوم، شويه فلفل كحل، عقرته شويه ونحيته من النار. هنا عندكم 300 غرام تاع لو بولي، لو بلون دو بولي، دونك قطعته اون دي والجلي اسيزوني اوسي. دونك درت له شويه تاع الثوم، شويه تاع فلفل كحل. وهنايا عندكم لا كريم ليكيد، لا كريم دو كويسون. هنا عندكم 300 غرام تاع لا كريم دو كويسون، سينو تقدروا تعوضوها بشويه تاع حليب. هنا عندكم 270 غرام تاع فارينه توت يوزاج. وهنا عندكم 150 غرام تاع مارغرين، الزيتون الكحل بور لا ديكوراسيون. وهنا عندكم لي طوماط سوريز اوسي، دونك يلق لكم جوج حبيبات ماشي بزاف. هنا ان جون دوف باش نديروها بور لا بات بريزي، لا بات كيش يعني. هنا عندكم 200 غرام تاع لو فرomاج شيدار، ولا تقدروا ديروا لو فرomاج فوندو كيما تحبوا داخل لا بات، بليتو داخل لاباغي كيش. وهنا عندكم 3 حبات بيض اللي نديروهم داخل لاباغي كيش اوسي. وهنا شويه تاع الماء باش نجمعوا بها لاباط. وهنايا تاني نسيت نقول لكم عندكم شويه تاع ملح وشويه تاع لي سيرب دو بروفانس اللي نديروهم داخل لاباط. بون باش نديرو لاباط نديرو دابور لا فارين هايليك، نزيدو لها لا مارغرين. فوالا دونك نديرو دابور صابلي لا فارين مع لا مارغرين هكذا، ندخلوها كامل لا فارين هايليك. نزيدو الملح، نزيدو لي زيرب دو بروفانس هايليك، يعني ça va donner du goût à la pâte ou ça donne aussi un décor pour la pâte. نزيدلو un jaune d'œuf، دونك نخلطوهم كامل انصامبل هايليك. باش نطميو لاباط ديالنا نديرو جوست كالكو غوت تاع الماء، منكتروش بزاف، ميلاقش تجيكم فريمون جاريه لاباط، تجيكم فريمون باردون شاده روحها. دونك ندير كالكو غوت دو هاوليك ونشوف، نديرو غير بشويه حتى طمنا كامل لاباط. نزيد لها شويه برك، فوالا هايليك. دوكا نشوف لاباط ديالي سي بون، منزيدلهاش الماء يطمت لي كامل هايليك كيما راكم تشوفوا. دونك نخليها ترتاح ونعاود نرجع لكم. بون بعد ما ارتاحت لنا لاباط on doit l'étaler ونديروها dans un moule comme ça grand de préférence. هذا سي ان مول يتنحى له لو فون، ولا عندكم ان مول نورمال ديروا فيها. فوالا دونك جو dois d'abord fariner le plan de travail. je vais étaler ma pâte ديالي هايليك، يعني ما يعني سي une pâte un peu fragile، دونك خدموها غير بالعقل هايليك. دونك حلوها كالكو مليمتر، مديروهاش بزاف خشينه هايليك، حلوها بالعقل. كنشوف لحقت ليه قيس المول اللي عندي سي بون جاريت. سيت الكونتيتي اللي تخرج لكم اون غراند كيش، ولا حبيتو ديروا دي بتيت كيش انديفيدويال يعني تخرج لكم ابوبري اون ديزين. فوالا دونك نلويها، ما يلزمش ترفدوها هكذا سينو تتكسر. دونك الا تلويوها على لو غولو هكذا كيما راني ندير انا، من بعد نحطوها داخل لو مول. فوالا هكذا
من بعد نسقموها كامل بالون فونسي، ومن بعد نحيو ليكسي دو بات لي بقى لنا. فوالا ندوزو لها برك لو غلو هايليك. فوالا نسقموها هكدا شويه. هايليك كيفاش تجيكم. maintenant نوجدو notre appareil à quiche. alors نديرو d'abord notre crème de cuisson هايليك، نزيد لها البيض، نزيدو لو فرomage. كاين اللي يحب يدير لو فرomage d'abord في لو فون تاع لا بات ولا تخلطوه داخل لاباراي، دونك كيما تحبوا ديروه. انا نخلطو كامل مع لي زوطخ انغريديون. نزيد لي مورسو دو بولي. فوالا تحبوا تقدروا تاني تعوضوها بك لا فيوند هاشي الا حبيتو. دونك نزيدو لي زيبينار. فوالا دونك نخلطو كامل هادو انصامبل هايليك، نخلطو كامل انصامبل هايليك. دونك هاد لاباراي كيش هادي تقدر تخرج لكم ابوبري 2 كيش. كاع لو كان تبقى لكم معليش ديروها في الفريغو وتستعملوها نوتر جور هايليك. دونك نفرغوها هنايا في هاد لاباطي درناها، دونك نفرغوها عليها داخل لو فور. راني شعلتو 350 دوغري فرنهايت واللي عندها سيلسيوس 680. دونك الوقت تاعها تاع طيابها يكون ما بين 30 ل 35 دقيقه. فوالا دونك كيما قلت لكم تبقى لكم دير لكم واحد ببري 2 كيش. نحكمو نوتر اوليف نوار، دونك نحطو هكذا كوم ديكوراسيون الفوق هايليك. سا دوني دي كولور بور فوتر كيش هايليك. نزيدو لي طوماط سوريز، ما نديروش بزاف، نديرو غير حبيبات هايليك. فوالا ندير واحده هنا نزيد واحده هنا. فوالا هايليك كيفاش تجيكم اخواتي. دونك تجيكم هكذا. دونك vous avez plusieurs couleurs، vous avez du vert, du jaune, du rouge, du noir. دونك هذه هي. دونك دوكا نديروها في الفور طيب لنا ابوبري 30 à 35 مينوت. هادي هايليك نوتر كيش تاعنا طابت. نطفيو لو فور. فوالا هايليك نخلوها تبرد ونديروها في صحن التقديم. اذا اخواتي هايديك نوتر كيش كيما راكم تشوفوا. دونك راهي طابت. هذه تري تري بيل. دونك لا بات تاعها هذه بيان دوري وتبان لكم ميم شغل فيتي. دونك سي صا نقطع لكم جوست ان مورسو تشوفوها من الداخل كيفاش عامله. فوالا هايليك. فوالا دونك كي تبرد لكم يعني تجيكم في التقطاع ساهله. هاي كيفاش تجيكم فريمون. هاي تري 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 جولي اي تري بون. دونك هكذا. دونك نتمنى يعني الوصفه تاع اليوم اللي خيرت لكم عجبتكم. الوغ جربوها في الدار، يعني حاجه سهله ما تطلبش وقت، ونتمنى لكم يعني تنجحوا فيها. اذا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع وصفه اخرى. الى اللقاء.